بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم رانا معكم في إحدى فروع محلات الحاج قريفة المتواجدة بولاية البويرة. نذكروا زبائننا الكرام متتبعي صفحة محلات الحاج قريفة، حياكم الله حيثما كنتم وأينما وجدتم. أنا متموقعين بحي عين قراوش كما مخبزة البركة كما أريد. بربي إن شاء الله اليوم راح يكون استعراض تاع السلع المتوفرة في محل البويرة، راح يكونوا فيها مفاجآت بإذن الله تعالى. إن شاء الله نكونوا في حسن ظنكم. بسم الله، نستعرض لكم السلعة اللي وعدناكم بها من محل بويرة. بسم الله، اليوم عندنا سروال جين كالعادة اللي خدمناه في جميع محلاتنا على مدار السنة كيما هذا. les tailles تاعو من 30 ل 36. هذا السروال راه متوفر في جميع محلاتنا. السعر تاعو 250. الاستيك فيه plusieurs couleurs، كاين déchiré، déchiré متوفر les couleurs ان شاء الله. هذه 36 تاعو. هذا ال grande taille، grande taille راه متوفر ثاني في ال déchiré، les couleurs ما شاء الله كالعادة. les tailles تاعو راه من 36 ل 44. السعر تاعو كيما عودناكم 300. راه متوفر ثاني عندنا السروال combat بالحلة الجديدة تاعو، élastique ب les couleurs تاعو ما شاء الله. هذا ثاني راه متوفر في جميع المحلات، هذا كان عليه طلب كبير. les couleurs تاعو ثاني ما شاء الله. يجي الاستيك لتحت، يجي استيكي. السعر تاعو درنا له 300,000 في جميع المحلات راه متوفر. ثاني رانا وفرنا لكم ال doudoune اللي كان عليها طلب كبير من قبل الزبائن الكرام. ال doudoune تاعنا راهي متوفرة، تجي coton من الداخل. les couleurs كيما هذا، la finition ما شاء الله. les côtés تجي استيكي، ها نشوفها. هذا الجيلي تاعها، جيلي ما هو doudoune، يجي مقطم من الداخل. السلام ورحمة الله. يجي مقطم من الداخل، تجي la finition تاعو ثاني ما شاء الله في les côtés، تسمى تلبس. هذا الجيلي راه متوفر في جميع المحلات، رانا متواجدين، راه متواجد في نقاط البيع تاعنا. السعر تاعو 350. هو ال doudoune. chemise، chemise ثاني راهي متوفرة. إذن رانا في الوقت مازال شوية سخون الحال، راهي متوفرة عندنا chemise à carreaux و simple. السعر تاعها دار 250، راهي متوفرة في جميع محلاتنا. هذه la carreaux تاعها. فيها plusieurs couleurs ثاني. تجي la finition تاعها ما شاء الله، تاع مناسبات. la veste demi-saison ثاني راهي متوفرة عندنا بقوة في جميع محلات الحاج قريفة، متواجدين في 24 نقطة بيع. Veste demi-saison راهي متوفرة في جميع محلاتنا. السعر تاعها دار 350 كيما العادة. ثاني راهي متوفرة ال veste cuir في جميع محلاتنا، اي زارا la finition كالعادة، la finition تاعها كالعادة، شي finie من الداخل، شي ما شاء الله. السعر تاعها هذه راه دار 350، راهي متوفرة في جميع محلاتنا. كلشي راه طاغي عندنا ب les modèles تاعو كامل ب les couleurs. North Face، هذه فيرزاتشي، نعاود نذكركم السعر، السعر دار 350. Veste demi-saison مازلنا في وقتها، مازال عليها الطلب. سروال survêt ثاني راه متوفر معنا في محلاتنا كامل، كما عودناكم باللي السعر تاعو دار 200 mille. Petite taille راهو من ال S ل 2XL. Tissu راكم تعرفوه، رانا عودنا زباين الكرام تاعنا بالسلعة اللي عودناكم بها. هاي تجي type large لتحت، هذه في الامبرو، la finition ما شاء الله. هذه ال grande taille تاعها، grande taille تاعها ثانية راهي متوفرة في جميع محلاتنا، في جميع نقاط البيع. Les couleurs راه ما شاء الله متوفرة بجميع الألوان بجميع المقاسات. Les tailles راهم من 2XL ل 6XL. أصحاب الأحجام الكبيرة ما نسيناكمش، كما العادة نحاول نوفرو للزبائن. كرينار الواجب هي ما شاء الله. ثاني survêt complet، survêt complet راهي متوفرة في جميع محلاتنا، كان عليها الطلب بقوة، وفرناها للزبائن الكرام. هذا السروال تاع ال Champion، السروال تاعها كيف يجي fini ما شاء الله. هذه la veste تاعها، la veste تاعها تجي finie في l'arrière، كانش فيها défaut ات، خير ما كانش. هذه Lacoste، Lacoste ثاني كان عليها الطلب بالالوان تاعها، راهي متوفرة عندنا من ال S ل 2XL. Les grandes tailles، petite taille ثاني هاي متوفرة في الجوردن كما عودنا الزبائن الكرام. Les motifs لي demandé هم نجيبوهم هكذا. كاين الكازابلانكا، هذه راهي دارت ضجة في حوانتنا، راهي مطلوبة بقوة في جميع محلاتنا. هاي la veste تاني تاعها تاع الكازابلانكا كيما العادة، la finition l'arrière جي ذرعين، الخياطة خيط ما كانش، تسمى كي تدي تلبس. حساب الاحجام الكبيرة اللي هي من 2XL 6XL راهي متوفرة في جميع محلاتنا في 24 نقطة بيع. السعر تاعها كي هي كي ال petite taille دار 450. نعاودو لكم les tailles، les tailles راه من S 2 XL في ال petite taille، متوفرة في جميع محلاتنا، سعر 450. مايك هذه باهية. ثاني زدنا وفرنا لكم حذاء راح يكون حاجة شابة كي العادية. اديداس راهو ثاني بقوة ولاكوست في جميع محلاتنا. La finition طرفها كل ما كانش. الزبون كريم ديما نعودوه بالسلعة وديما نحاولو نوفرو له الشيء اللي يحتاجو. ورانا في الخدمة من 9 صباحا إلى غاية 10 ليلا. و toujours خلي الزوالي يلبس.